الرحمن الرحيم. النهاردة هنتكلم عن تضخم البروستاتا وتوسيع مجرى البول وإدرار البول بمواد طبيعية. عندي بذور الخيار، بجيب بذور الخيار حوالي 20 جرام وبطحنهم وأغليهم في 4 من كوبايات من الماء، وأبتدي أشرب المشروب دوت وأحليه بالعسل كوب صباحا كل يوم. إن شاء الله في شفاء عاجل، بيعمل على إدرار البول وتوسيع مجرى البول وتنظيفه وعلاج البروستاتا، إلى جانب طبعا علاج مهم جدا للكحة والسعال. شفاكم الله وعافية.